بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم لا تخرجنا من أيام شهر رمضان إلا وقد أصلحت أحوالنا وأسعدتنا وغفرت ذنوبنا وتقبلت صلواتنا، ونسألك اللهم جبرا لقلوبنا واستجابة لدعائنا، ولا تحبط لنا دعوة تمنتها قلوبنا، وأرنا جمال القادم في حياتنا، وحقق أمنياتنا، ومتعنا براحة البال وصلاح الحال وقبول الأعمال بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في العشر الأواخر وبلغنا ليلة القدر. اللهم لا تجعلنا فيها من الغافلين ولا من المحرومين من فضلك العظيم. اللهم اغفر لنا تقصيرنا فيما مضى، واجعلنا ممن كتبت لهم العتق من النار والفوز بالجنة والسعادة في الدنيا والآخرة. سلام، بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. صباح الخير ولا مساء الخير على حساب الوقت اللي رايحين تشوفوا فيه هذا la vidéo. واش راهم طبوزاتي؟ ان شاء الله تكونوا بالف الف خير. شوفوا اليوم جيتكم بوصفه قنبلة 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 تاع الصح. اول وصفات الكاطو اللي رايحة نديرهم في العيد. نبداو directement في المقادير ومن بعد نحكيو شوية. شوفوا عندي 500 غرام تاع زبدة، وعندي 200 غرام تاع سكر ناعم، و200 غرام تاع زيت. عندي 3 ملاعق تاع كاكاو كبار، كيس flan، ملعقة كبيرة vanille، عندي نصف كيس تاع خميره، وزوج بيضات كاملين، وصفار بيضة، بلا ما ننساو قرصة الملح والفرينه اللي رايحين نلمو بها الصابلي تاعنا. شوفوا عطيتكم المقادير بالجرام، لانه شوفوا ما تقولوليش ما عندناش ميزانه، راني حنتغشش صحكم تقولوا ليش ما عندناش ميزان. Impossible تاع تفليكسي وتفرجوا في الانترنت وميزان ب60,000 ما كومش قادرين تشريوه اصلا. قلت لكم هذيك خطره بلي والله العظيم غير تحتاجوه بزاف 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 في la cuisine تاعكم. وعندي عطر ال praliné، هنا انا خيرت ندير عطر ال praliné، عطر جديد. شوفوا نخلط هذوك المكونات كامل. شوفوا à part الفرينة والخميره، خلطوا كلش. الخميره خلطتها، نسيت نسخايب روحي ما خلطتهاش. وخلطوا كلش بال batteur، راح تجيكم خدمة سهلة سهلة سهلة. كون يعطيوكم 10 باطات تاع زبدة تخدموهم هكذا رايحين تخدموهم عادي. قلت لكم باللي بال batteur والله العظيم ما تحسولهاش مرة. Voilà، ديروا هكذا في هذا الطاس هذا. اخي قلت لكم نعرف هدرت لكم عليه ولا هو طاس ب 20 mille، عنده المغطى تاعو وعنده حتى وين تدخلي هذوك les bras تاع ال batteur، يعني خدمة نظيفة وسهلة و pratique. شوف بعد ما خلطتهم مليح بال batteur، يعني به ما تضروش يديكم، ديما نقول لكم صحتكم هي الاولى قبل كلش. اخدموا معليش، ما قلناش ما تخدموش، بصح اخدموا وانتم مراعيين الصحة تاعكم. شوفوا قلت لكم بعد ما نخدموهم bien في هذاك الطاس هذاك، خلطنا كلش، يعني بعد ما ولات لنا الزبدة هذه comme pommade يعني تدخل كلش مع بعضها، البيض، السكر، الزيت، كلش كلش. حتجيكم هذه الوصفة. شوفوا اولا الصابلي يذوب في الفم، يعني انا كون ما سيستوش كنت تكسر لي في البلاطو، يعني وصفه تحفة، وصفه بزاف بنينه، كي عاد فيها ال flan والكاكاو بزاف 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 بنينه، يعني وحدها بلا les crèmes وبلا les chocolats اللي رايحين نديروهم راح تكون وحدها بنينه. وشن هي ثاني وصفه؟ قلت لكم زاكية الله يبارك، يعني طيح لكم حتى ل 56 حبه، انا طاحت لي 56 حبه قد قد. Voilà، نجي راكم تشوفوا déjà الكمية، يعني في الله يبارك هاني نخدم فيها، اني نلم فيها بشوية tellement ما قدرتش نلمها، يعني tellement ال quantité كبيرة. كالعادة نقول لكم ما تكثروش الفرينة بزاف، خليوها يعني قوام مليح تقدروا تشكلوه ما يتعبكمش، وما تخليوهاش كيما نقولوا ما تنشفوهاش بزاف بزاف وما تخليوهاش طرية بزاف. Voilà، شوفوا انا ندير هكذا، درت ال moule هذا المستطيل ومن بعد حبيت نحفرو في النص. دوك نقول لكم لا رايحة نحفرو في النص، يعني دوك تشوفوا معايا كامل التفاصيل. شوفوا من الاحسن l'astuce اللي نعطيها لكم به شغل الحبات كل يجيوكم قد قد، كي تحفروا هكذا حطوا الحبة كيما راهي في البلاطو، ما تهزوها تحطوهاش في كيما نقولوا في البلاستيك ومن بعد تهزوها، parce que كي تهزوها راح كيما نقولوا تتكسل معاكم. ديروا هكذا طول حطوها في البلاطو ومن بعد هنا ديروا كيما نقولوا احفروها كيما راني نحفر فيها، وهزوا هذاك الطرف الزايد عادي كيما هزيتو انايا بموس، يعني مش راح يشيطكم من مرة. ومن بعد ما تطيبوه يعني على نار عادية متوسطه ولا عادي. كي يطيب لكم حطوه يبرد à côté. نجيو نديرو، انا هنايا ما حبيتش ندير كريم، يعني كثرت لكم les recettes تاع les crèmes بزاف، حبيت ندير واحد الحشوه هكذا هي اللي كيما نقولوا تكون بين الصابلي الاول والصابلي الثاني هذاك اللي حفرناه. شوفوا واش درت، عندي كيله تاع كوكاو، زوج كيلات تاع برينو، قلت لكم انا نشتي نخدم ببرينو لانه رخيص وبنين، وعندي زوج ملاعق كبار تاع كاكاو، وعندي ملعقة تاع vanille، عندي شوية بركاكم شفتوني يعني قيس واحد الفنجان هكذاك ولا فوق الفنجان شوية تاع sauce caramel topping، يعني كانت عندي حبيت نديرها كاضافه، يعني اذا ما عندكمش عادي تقدروا تستغناو عليها. وشن هي la base اللي راح نلم بها لهنا؟ عندي نسلي، نسلي مش طايب ماشي كراميل، عادي نسلي مش طايب راح نلم به. كنت غلطت فيه، يعني كنت حاطاته crème liquide الا هو نسلي. voilà قلت مادام عندي ما نروحش ندير حاجة اخرى، يعني هو عندي ونروح نشري حاجة اخرى. هيا وليت درتو هبطتو برك في la boîte تاع توفيا برك باه يساعدني، parce que كان في القرعة تاع الا تشيطني باه تهبط لي، وانا مانيش حابة يكون الفيديو طويل بزاف. voilà تلموا، تقعدوا تلموا فيه بشوية حتى يتلم معاكم، حيولي لكم على شكل عجين تقدروا تبسطوه وتشكلوه. voilà لا حبيت نزيد الكاكاو وال vanille باه تزيد تمدلنا goût مليح لهذيك الحشوه تاعنا. voilà قعدوا خلطوه مليح حتى يتلم معكم وتتداخل هذيك المكونات كامل مع بعضها. voilà شوفوا القوام اللي تحصلوا علينا. يدي كانت مشمخه ما كنتش حتعرفوها. شوفوا بعد ما نغسل يدي راح نتحصل على عجين قلت لكم نقدر نشكلو اكيد بين زوج اكياس كالعادة باه ما يتعبكمش وما يشيطكم. شوفوا هاد ال quantité طيحت لي يعني قد الصابلي تاعي قد لا زيادة ولا نقصان، يعني تشوفوا قد ما كانش حاجة زايدة. لا حبيت ندير لكم، شوفوا لا نحب ندير لكم ديما les sablés هذوك شغل تاع ال quantité كبيرة، parce que انا من النوع اللي ما نحبش ان كيما نقولوا نبل الموديل على خطرتين. انا ناوية ندير 50 حبه، لازم هذيك ال pâte زبدة يطيح لي 50 حبه، ما نقعدش ندير ونزيد نعاود نبل. voilà نطبع بنفس الطابع اللي درت بيه ونجي لهنا نحط بين الحبة الاولى والحبه الثانية. شوفوا لا حبيت لهنا ناكد لكم بزاف انكم لازم ترقوا الصابلي تاعكم باه ما يجيكمش خشين بزاف، يعني هذاك هو مع الحشوه هذه باه ما يجيكمش باه تكون يعني ما تاكلوش العجينة بزاف، و en même temps ما تاكلوش غير la farce وحدها. voilà قلت لكم عندي بزاف وانا ندير لكم غير les crèmes les crèmes، قلت لكم غير نجيب لهم موديل شوية مبدل. voilà شوفوا تحبوا كيما نقولوا ديروا ما بيناتهم توفيه تلصقوا بيناتهم، يعني انا ما حبيتش ندير لانه هذيك la farce بدات كي نحط الصابلي يلصق وحده، فهمتوا؟ سما ما حبيتش نزيد نكثر العفايس بزاف ويزبدل لي goût. هذوك الحفرات هذوك اللي ولا الفراغات هذوك اللي خليتهم دوك تشوفوا معايا واش رايحة ندير فيهم. رايحة نعمرهم بالتوفيه كراميل. شوفوا انا لهنا جبت توفيا كراميل، اذا حبيتوا ديروا الكابريز الجديدة اللي خرجت راهي تتباع في les boîtes، ماشي الكابريز الكابريز حبات، الكابريز جاية هكذا لي شغل une boîte هكذا وفيها كريم تاع كابريز مكتوبة كابريز، يعني l'emballage نفسه تاع الكابريز. بزاف ثاني بزاف بنينه grave grave، بصح شني مازالت شوية غالية يعني ما قدرتش ندير بها. قلت كون ندير لكم بها déjà la recette فيها قداه المرحلة راح تقولوا باللي الوصفة يعني السلعة غالية بزاف والوصفه ماهيش اقتصادية. يعني هو والله ما نكذبوش على بعضنا، الوصفة هذه ماهيش اقتصادية 100%، بصح وشني بزاف بنينه. انا قريب كيما نقولوا كون مانيش كون ما دركتوش بالك رايحين يخلصوه لي قبل العيد، tellement بزاف بنين، ريحته grave attirante يعني تشهي. وعلى بالكم بلي رمضان الواحد يسخف. voilà انا سميته gâteau سنيكرز لانه كي تاكلوه راح شغل كي تعضوا على الحبة القضمه الاولى هذيك شغل حيسيح لكم هذيك التوفيه تسيح، يعني جاية كيما سنيكرز الاصلية. ومن بعد حبيت نزيد اضافه بسيطة اللي هي حبات الكوكاو من الفوق. انا كان عندي الابيض ماشي يعني كنت محمصاتو بصح ماشي محمصاتو بزاف بزاف. voilà درتو هكذا باه يجيني زعما كيما سنيكرز. شوكولا راهي بزاف خاصة تاع فيجيكاو، يعني راهي بزاف ثقيلة، زيدوا لها حوالي فنجان تاع زيت، يعني في deux barres كي تذوبوا هذوك les deux barres زيدوا لها حوالي فنجان تاع زيت، راهي بزاف ثقيلة يعني تجيكم الحبة grave تقهم. زيدوا لها الزيت حتى تولي كي تهزوا، كيما نقولوا كي ديروا بالمغرفه هكذا وتهزوا تلقاوه نوعا ما سائله، كي شغل تهبط ليه ما تقعدش ثقيلة في المغرفه. ومن بعد نجيو نكلاصيو الحبات تاعنا. الملاحظة الثانية والاكيده اللي ناكد لكم عليها، الكاطو تاعكم لازم يدخل لل congélateur باه تجيو تكلاصيوه بالشوكولا. انا grave شيطني نسيت tellement حابة نزرب نحط لكم la recette، شغل شط. من بعد ولات هذيك التوفيه مسخنه تاع les chocolats ولات عاودت هبطت لي. سما هذه النصيحة اللي نمدها لكم، حطوه شغل الحبات اللي رايحين تكلاصيوهم حطوهم في ال congélateur يحكموا رواحهم، بعد تجيبوا اكلاصيوهم مش راح يشيطكم مرة، و même chocolat رايحة تنشف معاكم ليه ليه. وزيدوا الملاحظة الثالثة، ديما نقول لكم حطوا فوق ال papier cuisson، راهو grave هايل، يعني تلقاو الحبة من بعد كي ما تلقاوش فيها الحواف هذوك بزاف، خاصة كي تقطروها لهنا ثم تقطروها مليح. voilà نزيدو نشوفوا هنايا الحبة الثانية، نخبطوا هكذا باه تهبط الشوكولا هذيك الزايدة. شوفوا الله يبارك يجي الصابلي، يعني تجي الحبة الله يبارك مشبعة وتعمر العين، تجي كيما نقولوا عالية parce que عندنا deux étages تاع les sablés، وزيد عندنا هذيك الحشوه في النص. voilà شوفوا ما حبيتش كيما نقولوا كون ما حفرتوش راح مانيش راح نقدر parce que التوفيا تسيح، شغل مانيش رايحة نقدر نكلاصيه بالشوكولا، عليها حفرت هذيك الحفرة في النص باه ما تشيطنيش بزاف في ال glaçage. تحبوا ديروا كيما هكذا. ومن بعد وليت انايا وليت خففت شغل الكوكاو هذاك، قلت بالك بزاف يعني حسيتو رايح يخلص لي، وليت خففت درت حبات هكذا برك. دبر راسكم الحاجة اللي تجيكم خفيفة ديروها، تقدروا كيما تقدروا ديروا الجوز ثاني، يعني اذا عندكم، اذا ما عندكمش ديروها هكذا كيما راهي. شوفوا هنا راني حسبتهم لهم باه ما يتلاحوش ليهم، عندي ثلاث جرحى واربع ضحايا، والباقي الاخر كل صالحين، باه ما كان لا يقولبوني باللي يقولوا لي كي نسيتي ولا. حسبتهم قد قد وني زدت حطيتكم شهود عليهم en cas où يكذبوني، ها نقول لهم راني حطيتها في la chaîne بين قوسين برك نضحك برك ما مكان. ومن بعد جيت نعت لكم، شوفوا بعد ما حطيته في les caissettes، لان حبيت هذه المرة نديرهم في ال simple. جبت كان عندي شوية crème au beurre، يعني زبدة وشوية سكر ناعم، طلعوهم مليح حتى تثقل هذيك la crème، ومن بعد خففتها بشوية تاع crème chantilly. خدمت هاد les mini tablettes تاع les chocolats، ومن بعد زينتها ب la feuille d'or كيما راكم تشوفوا. درت هذوك الثلاث هكذا ب la poche، درت ثلاث هكذا des rosaces، ومن بعد حطيت هذيك التابلت هذيك تاع الشوكولا في النص. voilà كان موديل بزاف بنين وبزاف شكله بزاف راقي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم، واكيد اكيد انه يعجبكم. هذا ما كان، سلام.